شنو سيارة احلامك؟ احلامي اكزز. 2000 واكيد 25. أكيد 25. اخر موديل. اي اكيد. والواقع شنو؟ الواقع شنو؟ شنو الواقع؟ الواقع شنو سيارتك؟ الان انت في الواقع. انا سيارتي نعم. هونداي اكسنت. حلو ان شاء الله. تايوتا لاند كلوزر شاص. حلو. اي. والواقع؟ هونداي سوناتا. فورد رابتر 2024. حلو. الواقع شنو؟ الواقع هاي جيب. حلو ما شاء الله، ان شاء الله تحقق اللي حبيبي تريده. الله يخليك. شنو سيارة احلامك؟ نيسان GTR. حلو. والواقع؟ ماكو. ان شاء الله تحقق اللي تريده. كوريلا. كوريلا سيارة احلامك. اي. 2000 وش قد اخر موديل اكيد. 2024. نعم. والواقع؟ هم كوريلا. رانج روفر. حلو. والواقع؟ الحمد لله هي هم رانج. ما شاء الله محقق اللي تريده. اي الحمد لله، إن مو شاء الله. صار يعني تقريبا بال10 سنوات نشتغل على تحقيق احلامنا والحمد لله. ان شاء الله الله يوفقك ويسر جميع لك الشباب. حبيبي. اشكرك. كرايسلر C 300. حلو. ايه. 2025 اكيد. اي اكيد اكيد. والواقع شنو؟ الواقع كيا فورتي. اودي. حلو. والواقع؟ واقع ماكو لا يجد. ماكو. ان شاء الله تحققين اللي تريدين. ان شاء الله يا رب. شكرا شكرا لك. وانتم اصدقائي شنو سيارة احلامكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات.